ده انت ما بتردش على حد خالص بقى. انا برضو انا ما كنتش عارفه ان قلبك اسود كده. وانتي عندك عقده من الاسود. انت بتنهك كده ليه؟ فيش اصلي كنت برسم سلم عالي شويه. علشان بتخاف من الاسانسير مش كده؟ انا ما بحبش اطلع في الاسانسير، تفرق كتير قوي. طب ما ترسم لي كرسي اقعد عليه. اتفضلي قعدتي. سيبي المثلث في حاله. سيبي المثلث في حاله. طب ازاي ده مثلث وده مثلث؟ عشان دي من اب وده من اب تاني. ايه؟ هندسه وراثيه.